من بعد ما شفنا كيفاش كنزيدو ال bon ديال livraison، بغيت نشوف نوريكم هنا les demandes اللي كريينا ليكم. هنا كنلقاو toutes mes demandes، هنا كنلقاو correction ديال l'adresse، كنجيو كنحطو tracking code ديال ال colis، هنا l'adresse correcte و la raison علاش، و des notes supplémentaires حيت كنقدروا مثلا باش نفع ال livreur ولا شي حاجه. donc هنايا الا كان مثلا عندك colis فيها شي adresse خاطئ غير في وسط نفس المدينه، كتجي كتحط عندنا هاد ال demande هذا وحنا كنصحوا المشكل. هنا الا عندك transfert، بغيتي transférer colis من client ل client اخر ولكن في نفس المدينه، كتجي كدير عندنا هاد ال demande هذا، كتجي كتعمرو، كدير هنايا ال client الجديد، نمره التليفون، l'adresse وال raison ديال transfert باش ما ترجعش ليك la colis retour، واي حاجة تقدر تعاون بها ال livreur راه غادي تزيدها لينا تمايا. وهنايا transfert ما بين des villes، مثلا عندك colis كاينه في كازا، شوية خصها تمشي لبرشيد حيت ال client ديال كازا ما كيجاوبكش، ولكن عندك commande في برشيد، بلاص ما تصيفط commande وحده اخرى كتجي كدير عندنا هاد ال demande هذا، كتختار la ville، كتختار المعلومات كامله، يعني بطريقة سهله، وحنا كنتكلفوا بالباقي.